خاوتنا السلام عليكم، أزو في اللواد بصحة فطوركم، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو توجور عوار لوبيز، سورتو لوبيز فاني، والله ما بانت حاجة باش نقول لكم شفتها في كاس جريدة ولا شفتها في شانتيلي فرونسيز، والله ما شفتها، مام حبابي وما شافوهاش، مام الأصدقاء، ماشي واحد ماشي زوج، ألوفات راهم في الفيسبوك ما كاش اللي شافها، ما يشوفهاش واحد ما كاش. باه نقولوا باللي عوار إلى شوازي لا فرونس كذب علي، حرام علينا. الاعلام الفرنسي راه متمني باش عوار يجي يلعب مع الفريق الفرنسي، وحنا رانا متمنيينه باش يجي يلعب مع الفريق الوطني. بقى هو بين نارين، من ولا من. سمعنا باللي جمال جاي عنده اسكوت، جا عنده البارح ولا اليوم، ربي يعلم. انا مانيش قاعد حداهم ونسمع باللي باسكو ديك تاع التليفون انا ما تدخلش في راسي، ما تامنهاش، لازم تكون هكذا رساله ولا تكون ان سيت اوفيسيال باش نامن، سينو ما نامن حتى واحد. وان شاء الله تولوا كيما انايا ما تولوش تامنوا بهذ الصوالح. فوالا. فوت فرونسيز نيس، لانفو فوتبول، يعني هذو مواقع ما تقريبا ماشي نقولوا ما يكذبوش، وانما واقع ومواقع ملاح ما شاء الله. مام كي تجي تحال ولا المعلومات محطوطين مليح، بيان بلاسي، بيان ديطاي، يفهموك شا كاين شا ما كاش. هذيك تاع الجمهور ينادي وراه طالب ما بركا ونعبر، اسمع الجريده اش تهضر، ما تتكلمش على الجمهور، اسمع اش تهضر الجريده ومن بعد تقول لي شا الجمهور. يوسف عطال 22 سنه، il l'un des belles surprises de cette première partie de saison du côté de Nice, imposé comme un joueur essentiel dans le 11 de son entraîneur Patrick Vieira, latéral droit algérien très offensif. Mouch Marouf, peu connu, grand public. Et pour cause, il évolue de sa jeune carrière des clubs plutôt méconnus. C'est-à-dire كاع les clubs اللي لعب فيهم ماشي معروفين، وراهم امبوزي روحو في نيس تيتولار، يلعب اساسي في الفريق 11، والو كاش في التشكيله تاع 11 اساسي انديسكوتابل. لونترينور تاعو باتريك، وين لعب كوم بارادو championnat d'Algérie et de 2015 à 2018 et encore dans le championnat belge. On prêt pendant la saison dernière. Joueur de 22 ans s'est engagé en faveur de Nice cet été. قال لك هذا الصيف هذه الصيفه جا لعب مع نيس بعد ما كان يلعب مع زوج فرق، لعب في زوج بطولات ماشي معروفين. لا الشامبيونات بلج ماهيش ميدياتيزي هنا في اوروبا، مليح وكاع. والفريق اللي جا منه من البارادو راهم يهضروا عليه، ماشي انا اللي نقول نقول قالها فوالا. قال لك il s'est engagé Nice cet été et il a لعب لي 15 ماتش تاوعو et en même inscrit son premier but de ligue face à Nîmes. c'est-à-dire même le but تاعو اللي ماركا راهم يهضروا عليه كونتر نيم. بون ماشي هذه اللي تهمنا، هذه غير المقدمه تاعو، واش راهم يهضروا عليه هاي ليسونسيال. يوسف عطال انتيغيسي اتليكو دو مدريد، راني جايه لكم. Le 10 septembre, Youssef Attal pliera beaucoup d'Atlético de Madrid. Depuis le 10 septembre, راهم يتبعوا فيه. ماشي غير اليوم، من 10 سبتمبر راهم يتبعوا فيه. شاية قال لك il y a le deuxième nom coché dans la liste de l'entraîneur تاع l'Atlético de Madrid هو سيرج اوريي تاع الكوت ديفوار اللي يلعب في توتنهام. وين دايرينها. Le dirigeant du club de Tottenham réclamant un prix trop élevé. Malgré la décision de très avancer avec l'entourage de l'ancien joueur du PSG. قال لك راهم معاه، ستادير باغيين سيرج اوريي وباغيين الوليد عطال اللي نتبداو له حداه، ماشي يروح لاتليكو دو مدريد، نتبداو له يروح للبرصا ولا للريال. شاهيه الوليد مادام اونترينر كيما هذاك تاع لاتليكو دو مدريد راه حاط عليه العين، ان شاء الله يدير الاختيار الاحسن. ان شاء الله يكون كيما راه يدير في نيس يديرها في الاسبان، ونتمناو له البطوله الاسبانيه
ما فيهاش الاندفاع البدني كيما الطاليان وكيما الانجليز نتمناوها له. وهو على بالي باللي عنده ماناجير ما شاء الله، سي لو ميم ماناجير تاع بن سبعيني، يخدم بالسكات، راه في صمت يخدموا، راه ان شاء الله ان شاء الله النجاح. وان شاء الله نحبسوا عليهم هذه البلبله هذه. كيما قال لكم جمال، الاعلام هو يطلعك هو يهبطك بارفوا، ما يخدمش لصالح اللاعب. مليح اللاعب اللي يخدم تحت الاضواء، ماشي مليح اللي يخدم قبل الاضواء. جمال انصحكم، قال لكم خطوا للوليد، ما ديروش عليه لا بريسيون، خلوه يخدم، راه يدير في لابرونتيساج اللي ما دارهاش في الجزائر راه يديرها، وراه معاه ان اونسيان جوار تاع فرنسا اللي يفهم، اللي يعرف الكره، لعب لو نيفو، شامبيون دي موند، شامبيون دوروب، شامبيون دونجلتير، لعب لو نيفو. ان شاء الله يزيد ينصح يوسف عطال واش يخصو في الناس النقائص تاوعو. وان شاء الله هذا الوليد يكون ان امباسادور تاع الجيري كاع، تاع لو شامبيونا لوكال، ماشي تاع الجيري، شامبيونا لوكال. باسكو علاه ولاو يديروا الفرق بين اللاعب المحلي واللاعب المحترف. وانا هاد الصوالح ما نبغيهمش. كيما بعض الناس جابت معلومه سكيباري، جابوا معلومه من طوغو باللي يا ودي كاين واحد من اللاعب المحليين بايت خامر حاشاكم. هذه معلومه يا خاوتي، هاو ستر مستر الله، ستر مستر الله، ما ميلا كاينه منها ما تجيبوهاش. انا مانيش هنا ندير في لو باز، انا راني اللي خدمت الفريق الوطني. وكاين ناس راه يجي دير لو باز يكسروا في جمال هكذا عيناني ويقول لك انا نبغي ليكيب ناسيونال. عندك معلومه كيما هذه استرها، قولوا لي خاوتي، الا راني غلط قولوها لي في وجهي وشتموني هنا راكم باغيين. عندك معلومه صرات حاجه في الفريق الوطني في الطوغو تجي تقولها تاع خمر باش تدمر الفريق الوطني؟ هادو ناس راه يتكسر في جمال تحت الكواليس، ويطلقوا القناين ويطلقوا المعلومات قوش ادروات باش يحطموا جمال ويحطموا له الكتله، ويديروا تيكي اللاعب المحلي. ها شوف ايش يديروا، يحصلوا باللاعب المحلي باللي يخمر. لا انا ماشي تكون صحاب الهداف ولا صحاب الخشخاش راهم يطلعوا في اللاعب المحلي نطيح لهم في اللاعب تاعهم. لا، اللاعب المحلي جزائري واللاعب المحترف جزائري، ما كاش الفرق بيناتهم. وكيما نحافظوا وندافعوا على اللاعب المحلي ندافعوا على اللاعب المحترف، وكيما ندافعوا على اللاعب المحترف ندافعوا على اللاعب المحلي، والكل سوا. اللي يجيب البليس مرحبا وسهلا، بصح باش نجو ونديروا لهم البلبله لا، هذا حرام. حسبي الله ونعم الوكيل فيه اللي راه يدير في هذه الصوالح، حسبي الله ونعم الوكيل اللي راه يدير في البلبله الجمال واللي راه يدير للناخب الوطني. باسكو كي نقول جمال بالك يقول لك راه يشيت له للناخب الوطني اللي حب الفريق الوطني، اللي سمح في الدراهم وجا يدرب الفريق الوطني. هذه ماشي معلومه، هذه تفسد المجموعه، هذه تكسر سمعه اللاعب. حنا رانا لهنا اللي لم الشمل، لم الشمل ووقوف راجل مع راجل مع جمال، وقوف مع اللاعبين في الضراء وفي السراء، في وقت الشده وفي وقت الفرحه. ماشي نجيبوا المعلومات اللي ما تنفع لا حتى حاجه، ما تنفعنا لا حتى حاجه. انا اعوذ بالله من كلمه انا عندي معلومه كيما هذه اقسم بالله علي العظيم ما نديرها، اقسم بالله علي العظيم ما نديرها. علاه؟ باسكو ما تنفعش، ما تنفعش. استر مستر الله، ما تكشفش اخيك، ربي ما يبغيش، ماشي مليحه في القران مذكوره. علاه ونجو وندمروا شيء جميل بناه جمال؟ رجعت الكتله، رجعت اللحمه، رجعنا انضباط، رجعت هذيك الروح الوطنيه، رجعت هذيك لاغرينتا. نجو حنايا نجيبوا مو عندي واش عندك، جو مونفو عندكم، جو مونفو عندكم. هذه الصحافه حسبي الله ونعم الوكيل اللي راه يتخرج في المعلومات. هذو الناس هذو فيهم الشك تاع الوطنيه، هذو فيهم الشك تاع الجزائريين، هذو ما يحبوش الخير للجزائر. وهذا الوليد ولا هذو اللعاب اللي راهم يلعبوا في البطولات الاوروبيه نتمنوا لهم غير الخير، نتمنوا لهم غير الخير، نتمنى لهم تالق بعد تالق. ان شاء الله نشوفهم في اكبر الانديه كيما نشوفوا خاوتهم اللي زايدين في الغربه في اكبر الانديه. الكل سوا، اللي زايد في المهجر ولا اللي زايد في الداخل، الكل سوا يمثلوا الالوان الوطنيه. عند كيما قال لك جمال عندهم للدوز. وان شاء الله مزيد من المعلومات ونشوفوا نزيدوا نتبعوا الاطوار تاع الاتليكو دو مدريد. والله غير نتبعها ونتبعها، والا كانت كاش ما كاينه معلومه والله غير نجيبها ونجي نقسمها مع خاوتي. وتعلموا تروحوا لهذو لي بلاتفورم، روح حوس، ما كاش اللي زاد معلم، ادخل حوس، راهم كاينين لي زابليكاسيون، كاين كلش سور انترنت، كاين كلش في انترنت، ما كاش حاجه ما تصيبهاش.
المعلومه اللي حبيتها تجي تلقاها، وهذو معلومات ملاح. خلينا من كاع تاع العجايز. 1 2 3 فيفا لاجيري، على بروشان ان شاء الله.